بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المستوى الثاني، الحوار في التعارف. درسنا أمس كذلك، واليوم كذلك ندرس حوارا آخر في التعارف، ولكن عنونا هذا الحوار بالمستوى الثاني. المستوى بمعنى الدرجة، المكانة التي استوى عليها الشيء. فالمستوى الثاني أي الدرجة الثانية. معنى هذه العبارة أو هذه الكلمة أن المستوى الأول الذي درسنا وأخذنا حوارا فيه هو كان أسهل وأخف من هذا الثاني، وهنا طالبتان تتحاوران فيما بينهما. الأولى: أطاب الله صباحك. أطاب الله صباحك أي جعله الله طيبا، جعل الله صباحك طيبا. أطاب الله صباحك، هذه تحية صباحية. أما تحية المساء فنقول أطاب الله مساءك يا أخت الإسلام. والصباح هو وقت الصبح، أما المساء فهو يعني الوقت الأخير من النهار. فأطاب الله صباحك يا أخت الإسلام. أخت الإسلام نسبة الأخت إلى الإسلام، يعني كأنك أختي في الإسلام. فأطاب الله صباحك يا أخت الإسلام، هذا إذا كانت تحييها في الصباح أو تدعو لها في الصباح. أما إذا كانت تدعو لها في المساء فتقول أطاب الله مساءك يا أخت الإسلام. الثانية تجيب وتقول طبت صباحا. طبت صباحا أي كنت طيبة في الصباح. أو تقول إذا كانت تحييها في المساء فتقول طبت مساء يا عزيزتي. طبت مساء أي كنت طيبة في المساء يا عزيزتي. عزيزة يعني كأنك عزيزة على قلبي. الأولى: كيف حالك يا أختنا؟ كيف حالك يا أختنا؟ أختنا، أخت يعني إذا كانت تقول عن نفسها فقط واحدة مفردة فتقول كيف حالك يا أختي، ولكنها تعبر عنها بصيغة جمع المتكلم، تقول كيف حالك يا أختنا. الثانية تقول بخير والحمد لله. وأنت كيف حالك؟ بخير والحمد لله أي أنا بخير والحمد لله. وأنت كيف حالك؟ أنا على أحسن حال. على أحسن حال يعني معناه ليس على حال حسن، وإنما على أحسن حال. الحالات الحسنة فيها أنا على أحسنها، أحسن واحد يعني الذي هو أحسن بكثير من الحالات الأخرى. فأنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك؟ عفوا كلمة تطلق في بداية كل كلام محرج، فعندما تريد أن تحرج أحدا بكلامك تقول له عفوا، يعني ما نعبر عنه بلغتنا بيشكي معذرة. فأنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك؟ لأن النسوة في كثير من الأحيان يخفين أسماءهن، فلذلك هذه تقول لها عفوا، ما اسمك؟ اسمي فلانة. وأنت يا أختي ما اسمك؟ اسمي فلانة. لطفا، من أي مدينة أنت؟ لطفا
يعني من باب اللطف، من باب الفضل. من أية مدينة أنت، يعني لو يكون لطفك علي لو أنك أجبتني على سؤالي هذا من أية مدينة أنت. هذا معنى لطفا، يعني لطفا من باب اللطف، من باب الكرم الفضل، أن تردي على سؤالي هذا وتخبريني من أية مدينة أنت. أنا من مدينة الفلانية، وأنت يا أختي من أية مدينة؟ أنا من مدينة فلانية. في أية مدرسة تدرسين؟ في أية مدرسة تدرسين؟ بما أن المدرسة مؤنثة فنقول في أية مدرسة، ويصح أن نقول في أي مدرسة تدرسين. أدرس في مدرسة الفلانية، وأنت الفلانية، يعني فلنذكر اسمها ما نريد. أدرس في مدرسة فلانية. في أي صف تدرسين؟ يعني هذا هو المستوى الثاني من التعارف، لذلك هو يعني أطول وأكثر تفصيلا من السابق. في أي صف تدرسين؟ ما هو صفك؟ يعني هناك الدراسة منقسمة إلى صفوف موزعة على الصفوف: الصف الأول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس والسابع والثامن، عادة في المدارس إلى الصف الثامن، والصف الثامن يكون دورة الحديث. هذا بالنسبة للبنين. أما للبنات فعلى ما أعتقد إلى الصف السادس، والصف السادس يكون دورة الحديث. وأنت في أي صف تدرسين؟ أدرس في الصف الثاني. لقد سررت كثيرا بلقائك. لقد سررت، لقد هذا للتحقيق وللتأكيد. لقد سررت كثيرا بلقائك. سررت كثيرا أي فرحت كثيرا بلقائك، بأن لقيتك. وأنا أشكر الله أن جمعني بك وعرفني عليك. يعني أنا كذلك أشكر الله. لماذا أشكر الله؟ لأنه جمعني بك، يعني جعل بيننا الاجتماع. وعرفني عليك، جعل بيننا المعرفة حيث عرفتك. نلتقي على خير إن شاء الله، يعني مستقبلا كذلك نلتقي دائما على الخير لا على الشر إن شاء الله. في أمان الله. في أمان الله أي في حفظ الله. في حفظ الله يعني الله يحفظك. جيد. فهذا الحوار يحفظ دون أن نذكر الأولى الثانية. أطاب الله صباحك يا أخت الإسلام، طيبت صباحا يا عزيزتي. كيف حالك يا أختنا؟ بخير والحمد لله. وأنت كيف حالك؟ أنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك؟ اسمي فلان فلانة. وأنت يا أختي ما اسمك؟ اسمي فلان. لطفا من أية مدينة أنت؟ أنا من مدينة فلانية. وأنت يا أختي من أية مدينة؟ أنا من مدينة فلانية. في أية مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة فلانية. وأنت؟ أدرس في مدرسة فلانية. في أي صف تدرسين؟ أدرس في الصف الأول. وأنت في أي صف تدرسين؟ أدرس في الصف الثاني. لقد سررت كثيرا بلقائك، وأنا أشكر الله أن جمعني بك وعرفني عليك. نلتقي على خير إن شاء الله. في أمان الله.